مركب carte électronique وما تفهمش كيفاش ال voltage يتنظم؟ برشا اعطال في ال climatiseur مش من ال compresseur لكن من ال alimentation. في الكارت نتاع ال climatiseur تلقى régulateur معروفين 7812 و 7805. 7812 يخدم خطوة اولى، ينقص ال voltage ويثبته على 12 فولت. بعد يجي 7805 ياخذ 12 فولت ويحولهم ل 5 فولت ثابته. ال voltage هذا مهم برشا خاطر يغذي les capteurs و les circuits de commande. اذا ال voltage هذا يختلف، ال système يولي instable ولا يعطي erreur. باش تحمي ال système، تلقى ال condensateur دورهم ينقيو ال voltage وينحيو التشويش. وخلي في بالك، مش كان la carte لازمها stabilité، حتى ال système de refroidissement. كيف تستعمل غاز صحيح بضغط مستقر، اداء ثابت، تنقص ال charge على الكارت وعلى المكونات الكل. وهنا يبان الفرق في ال consommation وفي stabilité. اذا عندك panne، اختبر 7805، قيس l'entrée، لازم تلقاها تقريب 12 فولت. قيس ال sortie، لازم تلقاها قريبة ل 5 فولت. اذا ما همش stables، المشكل يا في ال régulateur يا في ال circuit. وزيد راقب surchauffe ولا ال condensateur، خاطر détail صغير ينجم يطيح كارت كامله. التقني اللي يفهم alimentation ويختار des composants صحاح وحتى غاز صحيح، ويوفر وقت، يوفر طاقة، ويوفر فلوس. تابعنا إذا تحب تخدم بعقلية احترافية.